ان شاء الله شريتكم occasion نحبكم قاعدين position قدام التلفزيون تتفرجوا في l'émission. لو راس مال الجبان من تمساح النشان كي يشد في القفص يا حبيبي عفوا، كيف يشدك في ال couloir يا حبيبي عالنوار. انت نايب ولا وزير، انت شايب ولا صغير، فنانين ومشاهير. ندخل نشوف واش باش يصير. ديروا زيتون وقصاص عيط نينو من اللي يصيحوا واللي يدوخوا واللي يغنوا عقبوا العد اللي وساح مصباح الكل ياخذ التمساح والتمساح condition l'occasion ال promotion ال position ال promotion ال maximum. هذا تمساح قداكش في ال mission. شنو قلت؟ وانا شبيكم ما عيطوليش؟ شنو ما عيطوليش؟ خفت نجيب معايا الجيش. لا ما يسالش يا سيدي، تمساح هو الكل طبل طبال. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من التمساح. ضيفنا اليوم فنان استعراضي كنت طالبت أنه يكون بين الضيوف اللي واجهوا التمساح. صب الرشراش صب الرشراش وين وغديرة حبي ما جاش نايا في حيرة. شمس الدين باشا اللي جاء للبرنامج على أساس سهرة تلفزية كالعادة باش يغني ويحفلها. الكل على أحر من الجمر في انتظار، لكن في الأثناء حصلت مفاجأة. شوي هذيك عملنا زيك مزال كم حاجات تكسر يا اخي وينك؟ لا ما انا شنو خنان عيطول لا يطلعوا زوز لا يطلعوا الاربعة. مش لي شنو الحكاية؟ شنو كلام اقل راه مش تعرف. لا ولا عندك دروج انتوما فلا تاج فلا تاج هاي جات عسلامة. نعم احنا نصور l'entrée وتدخل وتغني شو الدنيا الكل. نصور انا باش نخرج معاك انا. هذا دروج انا غادي جبيتك جيتكم مريض بلاصتي. بس تصور هاي هذا دروج. هاي نطلع انا وياك. هذاك ما نحبوش l'ascenseur. نطلع انا وياك انا معاك. عندي phobie ب l'ascenseur. هاي انا معاك. هاي انا معاك. واقف يا عجبكش؟ مش على الحكاية هذيك. تحكي معايا انت. كلمني شمس شنو؟ فهمت فهمت. شنو حكيت l'ascenseur؟ نطلع انا وياك. نحكي معاك تضحك. من الكاميرا عندي. يا ولدي تصور ال coulisses ديما وتدخل والدنيا الكل. ورغم محاولات فريق البرنامج بإقناع شمس الدين باشا فإنه خوفه كان أصلا من صعود l'ascenseur. خيبة الأمل متاعنا كانت كبيرة كما نتصور خيبة أملكم في هاللحظات. صحيح شمس الدين ما حصلش، أما هكا تصورنا تكون ردة فعله. أما هو باش نعوضوا لكم ضيفة أخرى المطربة منيرة حمدي واللي كانت مصحوبة بالحلاق متاعها المشهور مهدي حجاج. هذا البلاتو في ال étage الأول. اطلع troisième. troisième حط troisième. وين troisième؟ شنو هذا؟ شنو هذا يا مهدي؟ s'il vous plaît s'il vous plaît non non non. شنو هذا؟ شنو؟ اسمه ماذا؟ Je vais descendre très vite. Non, arrête s'il te plaît, شنو هذا الهم؟ Tu sais, حط zéro, حط zéro, حط zéro. Appuyez sur la touche là pour descendre. Zéro, شنو هي؟ Vite, je suis pressé là. Il commence à s'énerver là. شنو هذا؟ يا ما شنو هذا؟ شنو هذا؟ امان. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شوية منيرة. يا مات. وين هذا؟ حط فيصع فيصع. انت ما حبش. أوه أوه. لا يفضلك امان، هي تستاهل على الاقل نرمي حاجة صح. يفرح. امان امان امان. امان عاش خويا s'il vous plaît، راهو عاش خويا، عاش خويا من فضلك. عليه يا ودي تخاف منهم الفازات هذوما. عاش خويا انا s'il vous plaît وانا نحي فرحك. تي انا French. شنو وين هذا؟ الو oui الو. لا لا étage ماشيين سامحني. اسمع اسمع يفرحك امان، ما تتبردش عليا. شنو هذه؟ لا هذه caméra cachée ولا شنو ولا؟ سامحني لا لا étage ماشيين. يفرحك يفرحك، كلمني ساعة 10 troisième. انتوما وين ماشيين بالضبط؟ امان امان شنو هذا اللي ريتو توا؟ لشكون ماشيين سامحني انتوما؟ امان يفرحك. سامحني لالا لشكون ماشيين؟ امان عايش خويا هيك حل ولا عبطني ولا طلعني. قولي لنا étage ماشيين. امان مش حلو هذا راهو. سامحني تقولي لنا étage ماشيين. انت تحرك الشيء. ما نعرفش انا، قال لي troisième. لشكون جايين انتوما؟ لشكون جايين؟ لشكون جايين؟ لشكون جايين؟ شنو؟ لشكون جايين هنا في العمارة انتوما؟ انت هيا امان عليك. امان عايش خويا يفرحك امان حل. امان ما نعرفش ما نعرفش. لشكون ماشية انت؟ لشكون ماشية؟ والله ما نعرفش، قالت على troisième. انت جاية لهنا العمارة لشكون ماشية؟ شنو؟ لشكون ماشية في العمارة؟ قالوا لي عندك تصوير توا. تصوير في ال deuxième étage، تصوير في ال deuxième étage، انزل على ال deuxième. امان عايش خويا هبطني فيسع يفرحك باش نموت. انزل على ال deuxième. امان مش حلو انا نرعش الكل يخاف. زاد حلو زاد اي فضل. زاد حلو. امان يفرحك امان. امان يفرحك امان. امان هذا بتفدليك ليه؟ الو الو يفرحك. شنو هذا اللي قدامي تمسيح ولا من سخط على راسك؟ في troisième انتوما؟ اي يفرحك امان. انتوما في troisième؟ ما تفاجئوش منه، تفاجئوا ما تكلموش. يفرحك امان عاش خويا. ما تكلموش معاه السيد، ما كان عندكم حاجة رزينه رميوها له. يفرحك والله نخاف امان، حتى بتفدليك ليه امان؟ كان عندكم حاجة رميوها له. امان حتى بتفدليك ليه امان؟ واو واو حل فمه. امان ما عندي شيء حل. تعالي تحرك يا باتي. يا خويا امان يفرحك الخاف. امان ما عندي شيء حل. تعالي تحرك يا بادي. يا ودي والله تمسح بس. يا خويا امان يا خويا يفرحك نخاف عايش خويا. شنو هي حكايتك؟ شنو هي؟ يفرحك تتكلم بالعربي توا هكا. امان يفرحك حل. مانيش نسمع فيك ياسر عياط راهو. حل عايش خويا والله خاف والله خاف امان. اخرج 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 والله خاف امان. اخرج وكا. اوه يا مهدي يتحرك. ما تخافوش، تنفسوا بالكدا، تنفسوا بالكدا. شهيق زفير. يا ما عايش خويا. زفير شهيق، بدل بدل. يفرحك كمان. ارميوا له حاجة كان عندكم. ما نرمي شيء حل حل. اوه يا سعدي. ما تخافوش، تنفسوا تنفسوا، ما تغزلولوش تغزلولوش، تنفسوا، اغزلوا بعضكم، ما يهمكوش فيه. ارميوا له كان عندكم مونجينا ولا portable تو يريض. امان يفرحك يا بنتي اسمع. تو نرجع لك، تو نكلم سامي ونرجع لك. الو لا لا سمعتي الدوخه المراة. امان يفرحك نخاف. امان مش حلو لا والله نخاف. انا طالعين لكم، انا طالعين، انا طالعين، انا طالعين. اي بي دخل دخل غادي. اسمعني اسمعني يفرحك. انا طالعين، ارمي له portable. يفرحك باش ندوخ راني والله بالحق نخاف امان. اي بي دخل دخل غادي. اسمعني اسمعني يفرحك. يفرحك باش ندوخ راني والله بالحق نخاف امان. مش باهي ما تدوخش قدام التمساح. هاني جاي هاني جايكم. اي شد شفت ولا همي ولا همي. برا. الو هاني جيتك. اماني فرحك حل امان. ما تغزلوش تغزلوش، اغزل اللي معاك، اغزل اللي معاك، اغزل اللي معاك انا جاي. يفرحك امان حل. اغزل المهدي، اغزل المهدي انا جاي. استنى طبعا. يفرحك امان. يميتي كان يتسيب، يميتي يميتي يميتي. يميتي يميتي يميتي. يفرحك امان. عليه هكايا الزح. يا ماتي كان يتسيب، يا ما تحلش تهلك الواحد السخطة هذا. يا ما تقلع في هذاك، يا ماتي حل فم. يا ماتي ولا السعدي ما رجال نلقاو سيد لهنا ولا يا ماتي شو باش نلقاو لعب سنة ما هو بيدو. شنو الحكاية هذيك؟ ما في شيء ما تخافش. انا كان داخل تو بربي لو كان داخل. عندنا فيه، عندنا اللي داخل. شنو فما سيد لهنا؟ منير حمدي جيت على اساس invitée عند معز بن غربية، تلقى روحك invitée عند تمساح. قال عادل امام ده انا خاف من الكلب يطلع لي اسد باش نموت. تعرف لتو غزر يدي لتو نرعش والله. منيرة ما خممتش، ما جاكش في مخك لا caméra cachée ولا ما لقيتش الوقت باش تخمم؟ لا ما خممتش. حتى باش ننصح نقول لك اش تعمل في l'interphone ما خليتنيش نحكي وانت. خفت انا فارك نشوف نولي نرعش خنفوسه نخاف منها، اما هذاك تمساح. يمينتي يمينتي. منيرة فما des invités قرب لهم التمساح الباب l'ascenseur، فما اللي دخل حتى التمساح دخل راسه في وسط l'ascenseur. انا كان عملتوا لي هكاك راني مت. ان شاء الله ما فجعناكش برشا. تفجعت والله، فجعتوني كان يطلع عندي صفير باش نحلل الغدوه. لطف عليك، merci beaucoup. عايشك عايشك. oui بالطبيعة يسمعني، انا مريض بالقلب وكل شيء تحبوا تطيحوني ساكت، c'est pas normal، بالطبيعة يسمعني. ان شاء الله شريتكم occasion نحبكم قاعدين position قدام التلفزيون تتفرجوا في l'émission. لو راس مال الجبان لو تمساح المشون كي يشد في القفص يا حبيبي عفوا، كيف يشدك في ال couloir يا حبيبي عالنوار، انت نايب ولا وزير، انت شايب ولا صغير، فنانين ومشاهير. ندخل نشوفوا اش باش يصير. ديروا زيتون وقصاص عيط اثنين ونص اللي يصيحوا واللي يدوخوا واللي يغنوا عبوا. تمساح هو الكل طبل طبال.